لأوروبا وبريطانيا الناس بيقولوا عليها خدعة كبيرة، ولما بتيجوا تدخلوا على جروبات الفيسبوك أو عموما السوشيال ميديا الناس المقيمين هنا في أوروبا كتير جدا بيشتكي منها، يقول ده خدعة كبيرة أو نصبة كبيرة وإحنا الموضوع طلع ما يستاهلش، وكتير مثلا بيندم إن هو يجي أوروبا وكده. وناس دايما إيه يشتموا في المقيمين، يقولوا يا جماعة طب طالما مش عاجبك ما بتنزلش ليه؟ أنا جاي النهاردة في الفيديو بتاع النهاردة أحكي لكم عن الواقع شوية سواء إيجابي ولا سلبي، بس من الواقع نفسه بعد ما أنا جيت هنا لأوروبا وشفت التجربة بنفسي. فالفيديو ده هيكون مفيد ليك جدا لو انت بتفكر تسافر لاوروبا وعايز تشوف الموضوع من نظره واقعيه، ولا نظره ايجابيه بزياده ولا نظره سلبيه بزياده. عشان اوقات ناس يقولوا ايه ده احنا بيضحك علينا، ولا بيبقوا خايفين ان الناس التانيين يجوا، وبرده ناس تانيين يقولوا ايه ده كل الدنيا اكيد مش ايجابيه قوي كده. فخلينا ايه هحكي معاكم في الحاجات عموما المنتشره في الجروبات، واحكي لكم ليه الناس كمان بيقولوا على اوروبا نصبايه كبيره، وهل هي فعلا نصبايه وخدعه كبيره ولا الموضوع يستاهل فعلا. فانت كمل الفيديو دوت لحد الاخر واسمع المعلومات والكلام اللي هقوله في الفيديو ده، لان هو مهم جدا وفيديو ايه سريع كده جيت اعمله معاكم كقعده صحوبيه يعني ولا حاجه، وانقل لكم يعني ايه من خبره مهمه. ويا ريت تمشي في الفيديو دوت بالترتيب عشان المعلومات يعتبر هتكون ايه متصله ببعض وكده. ويلا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حلقة النهارده يا جماعة مش هتكلم فيها بس عن بريطانيا، لا هتكلم فيها على اوروبا بالعموم يعني، تمام؟ وهحدد برضو ايه واذكر معاكم كام بلد وكده، علشان مش كل الناس بيكونوا عايزين يسافروا بريطانيا بس او المانيا بس او حاجة. المهم من اكتر الحاجات اللي بتصدم الناس اللي بيجوا هنا لاوروبا وبتخليهم يفقدوا الامل او يشتموا في اوروبا ويقولوا عليها خدعة كبيرة وحاجات من دي، هي موضوع الفلوس يا جماعة. الناس بيبقوا فاكرين هو بمجرد ما هيجي هيلاقي فلوس كويسة وهيقدر يحوش ويبعت للاهل والحاجات دي. انا هنا في الفيديو دوت مش بقول انت مش هتعمل فلوس، بس بقول لك هي اوروبا غير الخليج. يعني انت الخليج مثلا انت لما بتروح فيه غالبا بتروح فيه على عقد عمل والدنيا بتكون جاهزه لك، والبلد جنب بلدك واللغه نفس لغتك، تتكلم عربي والدنيا تمام، والموضوع ما بيكونش فيه مشاكل من دي كتيره. طبعا الخليج مش الدنيا لوز يعني وورد وحاجات من دي، بس العموم يعني الدنيا مختلفه عن الخليج. هنا اوروبا الموضوع بياخد يا جماعه مع الناس سنين، خدوها اسطمبه كده اساسيه لاي حد يعتبر ناقل حياته لاوروبا، سواء مثلا هو قريبك ولا صاحبك ولا حاجه. ما تستناش ان هو مجرد ما يروح لاوروبا ان هو هيكون وصل لمرحله الاستقرار على طول. مجرد ما يوصل وهيقبض باليورو بقى وايه وهيبعزق عليا وحاجات من دي. هنا الاوراق والاقامات غاليه، هنا مش عارف التامين الصحي غالي، هنا في حاجات كتيره غاليه. البلد نفسها بتكون غاليه في الاول، خاصه لما تيجي تاجر بيت مثلا، تدفع في عفش، تدفع في حاجات، في ثمن الفيزا او مصاريف مواصلات او مصاريف تانية كتيره هتعرفوا تفاصيلها يعني بعدين. من اسوأ العقبات بقى يا جماعه اللي بتعدي على حد هنا مقيم في اوروبا هي موضوع اللغه. ان هو مهما راح يمين شمال في اوروبا هو رايح لبلد لغتها هي غير لغه الام. يا سلام كمان لو مثلا مش جاي بريطانيا، لا ده رايح مثلا هولندا بقى، المانيا، بولندا، الحاجات دي. فطبعا الواحد بياخد وقت كتير جدا عقبال لسه ما يتعلم اللغه. ولو هنتكلم كمان لو واحد بقى مش رايح على عقد عمل جاهز ودنيته جاهزه والدنيا بتاعته تمام يعني، وهيروح يوصل يشتغل على طول مثلا زي الدكاتره وكده، هنتكلم بقى على طالب ولا واحد رايح يدور على عمل والحاجات دي. الموضوع يا جماعه ممكن ياخد سنين عقبال بس ما يحس باستقرار، لان انت عقبال مثلا ما تتعلم اللغه، خاصه لو اللغه مش لغه انجليزيه، ممكن تدخل لك مثلا في سنتين عقبال بقى ما تدخل مثلا كمان في الموضوع انك واحد بقى ابن البلد واللغه بتاعتك كويسه جدا. في ناس بيتعلموا في خلال سنه مثلا وبسرعه، بس انا بتكلم كمتوسط ان انت هتدخل لك مثلا سنتين ولا ثلاثه، زائد موضوع المعادله بتاعت شهادتك، ولا انت مثلا عايز تدرس حاجه مهنيه عشان انت مثلا كانت مهنتك حاجه معينه في مصر ولا في بلدك الام، فده برضه هياخد معاك وقت تاني كتير انك عقبال ما تعادل شهادتك ولا تدرس حاجه زيها وتاخد شهاده علشان تقدر تشتغل بيها. وشهاده مش لازم تكون شهاده جامعيه، انا بتكلم على شهاده مثلا حته مثلا انت حلاق حتى عايز تشتغل كحلاق هنا برضو وحبيت انك تاخد الشهاده علشان تقدر تشتغل بمرتب كويس. فالمهم يعني اغلب المهن ان ما كانتش كل المهن بتلاقي لها كورسات مثلا هنا زي سنه، 6 شهور، سنتين، حاجات من دي اللي هي زي دبلومات يعني بنقول عليها في مصر، زي دبلوم صناعي وحاجات من دي. بس اي شهاده من هنا بتقدر تفتح لك يعني فرص عمل كتير. فانت لو حسبتها يعني هتلاقي موضوع اللغه زائد موضوع مثلا عقبال ما تعمل مهنه وعقبال ما تعمل شهاده وبعد كده رخصه القياده، وبعد كده طبعا نقل السكن بيكون كتير، وكل اللي مغترب فاهمني كويس، ونقل السكن بيبهدل قد ايه، وبيبهدل برضه في الفلوس يعني كتير. فانت برضه عقبال اللي هو ايه بقى بتجدد اقامتك الاولى والحاجات ديت كلها، الموضوع ده بيسحل
كتير جدا. عقبال بقى ما توصل لمرحله الاستقرار، وهي انك مثلا تكون قعدت في بيت ثابت خلاص هتقعد فيه لمده كام سنه، مش محتاج تقعد تنقل ونقل شغل وكده، واشتغلت في شغلانه ثابته وعملت مثلا شغل كويس بمهنه كويسه يعني، وبقى معاك لغه البلد واتاقلمت شويه على البلد وكسرت احساس الغربه واتنصب عليك شويه، اتضحك عليك شويه والحاجات اللي بنسمع عنها كتير دي، واتعلمت ازاي تلاقي فرص احسن وحاجات وكده يعني، واتعلمت برضو ازاي توفر اساسا، واتعلمت ايه الماركات الرخيصه والماركات الغاليه والحاجات من دي. فتلاقي ان انت مثلا كسرت لك ايه 3 4 سنين. في ناس بيكسروا الموضوع اقل من كده، ناس بيكتروا اكتر من كده، ناس بيكون عندها مشكله في الاقامات في الاوراق في الحاجات. فاوروبا مش اللي هو الشكل اللي انتوا شايفينه من بره كده. لحظه واحده بس يا جماعه، يا ريت يعني لو بتتفرج عليا لحد هنا يا ريت تشترك في القناه، لان انا لقيت اغلب اللي بيشوفوا الفيديو بيكونوا مش مشتركين في القناه او بيكسلوا يعني يشتركوا او بينسوا. فريت تشترك في القناه وتعمل لايك للفيديو عشان ده بيساعد ان المحتوى بتاعي يوصل لناس كتيره. ويلا كمل الفيديو. بس هل اوروبا نقدر نعمل فيها فلوس؟ تقدر تعمل فيها فلوس، بس الموضوع بياخد وقت. يعني الخليج اغلب الناس بتحب تروح ان هي تبدا ايه على طول تحوش فلوس، لان هم مثلا هينزلوا مصر على طول او هيرجعوا بلدهم ومش مكملين ولا حاجه. بس اللي يا جماعه اللي بيجي هنا اوروبا ما بيكونش هدفه الفلوس في الاول. يعني اغلب الناس ما بيكونش هدفها الفلوس في الاول. هنا في اوروبا اغلب البلاد خاصه لو هتشتغل فيها الموضوع بينتهي معاك غالبا ان شاء الله باقامه دايمه وجنسيه، وتكون تتعامل زي معامله ابن البلد. طبعا مش قوي يعني، في طبعا حاجات عنصريه وحاجات من دي، بس اللي هو بتكلم ان انت خلاص بقى معاك جنسيه اوروبيه، بقيت مواطن اوروبي، والحوارات ديت كلها دي ناس بيشوفوها اغلى من الجنسيه. تمام. وبرده في هنا ناس في اوروبا فعلا ما بتحوش، ده ما تتصدموش يعني. في ناس مثلا لما يقولوا الكلام دوت هم مش بيكذبوا يا جماعه. بس برده تعالى تبص في نفس الموضوع هتلاقي ان انت مثلا مدارس ولادك ما بتدفعش عليها فلوس، مستشفيات ولادك ما بتدفعش عليها. لا قدر الله حصل لك حاجه رحت مستشفى ولا كده طوارئ ولا عمليه ولا حاجه، مش هتدفع فلوس. فاللي هو انت يعني الشيء الاساسي اللي احنا بنحوش عشانه واحنا في مصر عشان لا قدر الله حصل حاجه. دايما ماما كانت بتقول كده، يا ابني خلي مش عارف القرش ده عشان لا قدر الله حصل حاجه، اللي هو ما نتبهدلش. ليه؟ عشان لا قدر الله مثلا احتاج تعمل عمليه، احتاج تروح مدرسه، احتاج دروس خصوصيه، عشان التعليم في المدرسه كلنا عارفين هو عامل ازاي وحاجات من دي. اللي هو الحياه او الحاجات الاساسيه اللي بناخدها في الحياه انت بتدفع عشانها فلوس، فلازم أن تكون دايما ايه مستور بفلوس وكده. هنا دايما يعني ايه متامن عليك، وخاصه لما يكون مثلا تدخل في موضوع الاقامه الدايمه والجنسيه، فانت كمان بيكون صالح ليك ان انت موضوع المساعدات. فانت لا قدر الله مثلا عييت مره واحده، عملت عمليه ولا حاجه، قعدت فتره، ده لو الشغل ما دفعلكش البلد نفسها هي بتدفع لك، فانت مش هتبقى ايه، مش هتبقى اللي هو قاعد في الشارع. فعشان كده بقول اللي هو اول كام سنه في اوروبا صعبين، وانت مش هتلاقي بقى اللي هو ايه لسه جاي، مش هتلاقي بان عليه اللي هو جو اوروبا وان هو بقى غني وان هو بقى كده. هتلاقي عادي لسه مكحرت شويه، بس عادي اسمه مكحرت في اوروبا. بس واحده واحده طبعا الوضع بيتحسن، بيبدا يتعود على البلد، يبدا يفهم ازاي يحوش بعد ما يشتري عربيه، بعد ما يتعلم الرخصه، بعد ما يستقر في بيت معين، بعد ما يشتري عفشه بنفسه وحاجات من دي كتيره. وطبعا بعد ما يتعلم اللغه. يعني انت مهما استقريت في اي بلد، حتى لو جيت واشتغلت مع عرب اول فتره ولا حاجه، انت مش هتحس باحساس الاستقرار في البلد غير لما تتعلم لغتها. دي حاجه اساسيه. حتى لو انت شغال حتى بالانجليزي مثلا في المانيا او في بولندا ولا في بلد تانية، برضو مش هتحس باحساس الاستقرار دوت غير لما تكون قعدت في البلد نفسها واتعلمت اللغه بتاعتها وبقى معاك كمان شهاده منها وكده. فيا جماعه اوروبا كويسه تمام. والكلام اللي انتوا بتشوفوه مثلا على الانترنت وكده بيكون خاصه من الناس اللي هم لسه جايين اوروبا ولسه بقى لهم مثلا سنه سنتين ثلاثه، ولقوا الدنيا فتحت معاهم، الاوراق مثلا فيها مشاكل، الفلوس مش عارفين يمسكوا فلوس لان هم مثلا ممكن يشتغلوا اسود، فالدنيا مش هتكون كويسه، وطبعا يقعدوا في سكنات وممكن يتنصب عليهم وحاجات من دي. طب حتى اللي قاعد رسمي وكده يعني اول فتره ما بيبقاش فاهم هيصرف فلوسه فين ويقسم فلوسه ازاي، وبرده عمال يتنقل من شغل لشغل ولا من مكان لمكان لسكن لسكن، وطبعا كل دي مصاريف، والمصاريف في اوروبا غاليه خاصه لما تدخل في موضوع السكن والحاجات من دي. انت بتاخد مرتب غالي بس انت برده ايه تصرف منه كتير. وبرده ايه الناس بتصرف فلوس على تعليمها، سواء اللغه سواء كورس معين سواء مهنه معينه. فاول فتره في اوروبا انت بتدي يعتبر البلد، انت حرفيا بتدي كتير، مش اللي هو بتركز انك تاخد. وده المهم. في ناس اول ما بيجوا اوروبا بيشتغلوا وبيعملوا فلوس فعليا، واللي هو يشتغلوا اي حاجه ولا كده، بس للاسف اغلبهم بيفضل في مكانته لفتره كبيره. اللي هو لو مثلا ما حاولش يتعلم لغه، ما حاولش ياخد شهاده من البلد، ما حاولش كده. لكن الاغلب يعني انا بتكلم على اللي هو المتوسط او الناس اللي هي بتحاول مثلا تصلح من مستقبلها وتعمل مستقبل افضل، بيكونوا اللي هو ايه عايز يجي ويصلح ان هو ياخد شهادات مختلفه او يعادل شهادته ويبقى ايه قادر يشتغل بمهنه كويسه ومرتب كويس. دولت بيتبهدلوا شويه في الاول، بس بعدين يعني بعد كام سنه لا بيوصلوا لمرحله كويسه وفعلا بيشوفوا خير اوروبا، وبيشوفوا بقى الفرق بتاع العمله، وبيكونوا قادرين يفهموا ازاي يحوشوا وازاي اساسا يعيشوا باقل تكلفه معينه، ويبداوا اللي عايز مثلا يبعت فلوس لاهله وحاجات من ديت. والمرتبات فعلا في اوروبا بتكون كويسه لصاحب الشهاده وصاحب الخبره الاوروبيه وشهادتك من اوروبا، وكمان ايه لما تدخل في موضوع الجنسيه وهكذا. فيا جماعه اوروبا
اوروبا مشكلتها الوقت، هي اوروبا مش خدعه، اوروبا مش كذبه كبيره، اوروبا مش نصبايه زي ما ناس كتيره بتقول. اغلب الناس بتلاقيهم لسه جداد في البلد، او مثلا عايشين شمال، او مثلا بيعملوا حاجات بالاسود، او خرقوا القانون، او حاجات من دي كتيره. اوروبا كويسه بس ان انت تاخد وقت، يعني اوروبا هتاخد معاك سنين. وطبعا انا مش هقدر اجمع اوروبا كلها طبعا مش زي بعض، ممكن تلاقي المانيا احسن من بلد تانية، ممكن تلاقي بريطانيا احسن من المانيا، ولا هكذا، فكل بلد مختلفه. بس الحاجه اللي كل الناس تجمع لك عليها من كل المقيمين في الدول الاوروبيه، انك اول ما توصل اوروبا الحياه بتكون صعبه، محدش يقدر ينكر ده، وانك علشان تقدر تتاقلم وتعمل فلوس وتعيش وتكون عندك استقرار مادي وتقدر تحوش وتقدر تحس انك خلاص وصلت فعلا اللي انت عايزه، الموضوع دوت بياخد سنين. وفعلا ما تستغربش لما تشوف قريب ليك ولا صاحب ليك لسه مسافر اوروبا ولسه اللي هو زي ما بنقول ايه الخير مش باين عليه، مش عارف لسه مكحرت والحاجات دي، والدنيا معاه مش كويسه. الدنيا في اوروبا في الاول بتاخد منك، بس فعليا احسن استثمار هو الاستثمار في نفسك. طالما انت بتصرف على نفسك في دراسه لغه، في دراسه جامعه ولا كورس ولا ماستر ولا اي حاجه، انك تاخد شهاده من اوروبا دي حاجه كبيره، خاصه لما تكون من البلد اللي انت عايش فيها، دي هتفتح لك فرص اكتر. وطبعا في الاول الواحد بيشتغل بالمرتبات القليله او باقل ساعات عمل، لكن بعدين لما بيعمل خبره وبيكون عنده مثلا شهاده وعنده حاجه يعني هو معاه ورق منها معتمد زي شهاده من جامعه ولا كورس ولا حاجه، ده بيفرق كتير. وكمان مثلا لو هو عايز يفتح بيزنس بعدين ولا كده، فهي اوروبا طبيعي بتاخد ورق. يا عم انت اساسا يعني انت لو انسان كامل متكامل والدنيا معاك تمام، هي البلد نفسها هنا سيستمها بارد بيروقراطي قديم. يعني انا مثلا استنى قرار مثلا تجديد اقامتي وحاجات من دي، الحاجات دي مثلا هنا ما بتكونش من عن طريق الايميل وكده، يعتبر غالبا انت بتستنى بريد يجي لك في ظرف كده من عند الجواب، وممكن ياخد له شهر شهرين، وتتصل وبتاع ويقول لك لا يا عم انت لسه مثلا ما كملتش 6 شهور حاجات من دي. هنا كل حاجه بتاخد لها وقت، يعني مش معنى انك بتتاخر هنا في اوروبا معناه انك فاشل. والكلام دوت يا جماعه برضو المقيمين في اوروبا، لان هو اول فتره في كتير جدا بيحس هنا بالفشل، ويلاقي ان هو ايه ده جه ومش لاقي بقى يحوش ومش عارف لسه يشتري لي بيت في مصر زي ما اهله مستنيين ولا اصحابه مستنيين وعربيه وحاجات من دي. ده طبيعي، هو النظام هنا بيروقراطي، عقبال ما تقدم على حاجه، عقبال ما حاجه ما تقبلك، وعقبال ما تغير مثلا من مكان لمكان، كل حاجه هنا بتاخد وقت. في حته انك مثلا تظبط دنيتك سنتين 3 كمان 4 ولا كده، ده شيء طبيعي، انا بطمنك تمام، الموضوع طبيعي عقبال بس ما تستقر في البلد. بس طالما انت ماشي بتصرف على نفسك في حته استثمار لغه ورخصه وشهاده وحاجات من دي، واللغه اللغه اللي عمال اكررها من اول الفيديو، انت هتلاقي نفسك في مكانه تانية ان شاء الله، وفعلا هتشوف خير اوروبا بعدين. بس طبعا خليك انك انسان رسمي، ابعد طبعا عن الحاجات الشمال والاسود والحاجات من دي، وافضل دايما طور في نفسك. هنا في اوروبا كل شهاده بتاخدها وكل خبره بتعملها هتفرق معاك في مرتبك، ومن وظيفه لوظيفه ومن بلد لبلد طبعا. بس يعني ديت اهم النصايح اللي حبيت اقولها لكم في فيديو النهارده. وعلشان لقيت الموضوع دوت في جروبات كتيره، انا هنا مش بكذب الناس اللي هم اصحاب المنشورات اللي مقيمين في اوروبا ان هم العيشه مثلا معاهم مش كويسه ولا حاجه، انا شرحت لكم ليه بيقولوا كده، وفهمتكم من الواقع الدنيا هنا عامله ازاي، وايه اللي بيصعب الموضوع، وايه اللي يخلي الواحد يقول ان اوروبا ضحكه ومش ضحكه وحاجات من ديت ولا خدعه والجو دوت. لا، انت فهمت دلوقتي المرحله اللي الناس بتمر بيها هنا جداد وكده، وخلاص بقى عندك يعني ايه صوره شويه عن اوروبا. واستنوني لو انتوا حابين او مهتمين اكتبوا لي هنا في تحت في التعليقات، عشان انا بفكر ان انا اعمل فيديو مقارنه مثلا اوروبا بالخليج، وادخل في تفاصيل اكتر زي مثلا اسعار الاقامات، المستشفيات، المدارس للاطفال، الحاجات من ديت. طب ايه اللي يخلي مثلا الخليج احسن لواحد وايه اللي يخلي اوروبا احسن لواحد تاني وحاجات من دي. لو عايزين فيديوهات من النوع دوت اكتبوا لي تحت في التعليقات، او حتى فيديو تاني بموضوع تاني اكتبوا لي برده هنا تحت، وانا بقرا يعني كل التعليقات. ما تنساش تعمل لايك للفيديو عشان ده يا جماعه فعلا بيساعدني ان هو يوصل لناس كتير، وتشترك في القناه عشان نوصل ل 50,000 مشترك بسرعه. واستنوني ان شاء الله خلال الايام ديت برده في فيديو تاني. ولو بتشوف الفيديو على الفيسبوك يا ريت تتابع الصفحه، واستنوني ان شاء الله في فيديوهات كتيره مفيده حوالين الهجره والسفر لاوروبا. ولو عايز تشوف تفاصيل اكتر من اوروبا والحياه اليوميه والدنيا هنا عامله ازاي، تابعني على حسابي على الانستجرام، دايما بنشر صور وفيديوهات من الشوارع والدنيا وتفاصيل يعني حياتيه بتحصل معايا، سواء مواقف عنصريه ولا مواقف حلوه ولا وحشه ولا اي حاجه. تابعني على الانستجرام. بس كده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.